سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم رجعت لكم فيديو مميز. اولا حبيت نعتذر منكم على طريقه المونتاج، دوك تلقاو المقاطع شوي مخلطه شوي مديره، على بالكم راني مريضه سما غير راني اكراما للمحلات فقط، نكمل نحط لهم في les vidéos تاعهم. هذا la vidéo راح تلقاو صاحب محل هو يشرح لكم الاسعار وكل تفاصيل المحل. هذا تيفنا بازار تيفنا ميناج، راهو حال في الهواري بومدين بالقرب من عيادة، دوك تشوفوا العيادة اسمها، دوك يصورها لكم على برا. المهم شفتوا ال maternité، طريق ال maternité تكملوا مباشرة تلقاوه ثم بعد هذاك ال centre commercial اللي راهو حال جهة شهاب، الكارطيات تاع الهواري بومدين فقط. على بالي العنوان شوي ممكن يجيكم صعب، كل التفاصيل حنخليها لكم في صندوق الوصف، صفحة صاحب المحل ورقم الهاتف صاحب المحل، باش اللي ما يعرفش كما نقولوا العنوان ولا ذاك يقدر يتصل بهم. ها هي شوف البازار راهو لاصق في العيادة هذه، دوك نقرا لكم اسم العيادة، عيادة الأمل. اللي يعرف عيادة الأمل في الهواري بومدين، البازار راهو لاصق فيها. سما من maternité تمشيو مباشرة، تقطعوا الطريق، تعقبوا على هذاك ال centre commercial اللي ثما وتكملوا طول تلقاو البازار تبع عيادة الأمل. ما تنساوش اذا عجبكم la vidéo راكم تستفادوا من القناة، بارطاجيو la vidéo، خليو لي تعليقاتكم وضغطوا j'aime وخليو لي ارائكم في المحلات، في الاسعار، في كل التفاصيل اللي راكم تشوفوا فيها في القناة. وطلبوا مني يعني واش راكم حابين تزيدوا تشوفوا في القناة، ولا واش راكم حابين انواع المحلات واش تبيع، واش حابين des vlogs، ولا قولوا لي فقط راح نحط لكم. بالنسبة لي سقسيوني على وصفه البسيسه وشوي كواليس تاع تحضيرات الولادة بالعقل، راح نخدم المونتاج في الايام القادمة. Bon السلام عليكم، مرحبا بكم في محلات تيفنا بازار، كل مشتركات روزا، اهلا وسهلا. نبداو بالجلباب مع الاسعار. هذا الاول دايرينو 260، 260. هذا ثاني موديلات جدد ما شاء الله، 280، 280. هذا 220. كاين تاع البنات 16 سنة، 10 سنوات، 200، 10 سنوات 170. ندخل الآن للمحل. هنا série 10، كل شيء ب10,000. هنا les plaques بابيليس، ماكينة الحلاقة. راه زوير. ها عندنا هذا ال côté هذا les thermos، les services تاع ال jus والماء تاع الاخر، les services تاع القهوة. نعطيكم نظره شاملة هكذا. ها les thermos، عندنا les thermos تاع الالمان، made in Germany، حاجة مليحة. كاينه ال doublé، كاينه كل وحده وحدها. ها هذه thermos bébé، هذا 45,000. صح اخويا صح. عندنا هذو les chopes هذو هذا ال chope كيما هذا 45، كاين هذا 80,000 فيه ب les sous-tasses. كاين هذا هكذا هاهو 50,000. عندنا هذا tisane thé service ب بلاطو زجاج 100,000، 6 كيسان وبلاطو معاه ب100. عندنا série louche هذي هاهي bonbonnière في ال doré حاجة مليحة. service روبوني مع ال carafe 450. كاين ال carafe هذه راكدة هذه مع وجهها هاي 280. هذا service تاع يجي 120. هذا ال service service قهوة حليب هذا 24 pièces في ال verre militaire 650. عندنا هذا في ال noir 25 pièces هذا مع تيرموس تاعو حليب وقهوة. هذا كاين عندنا في ال doré في ال blanc في ال doré، كاين في ال blanc كاين في ال noir. هذا ثاني 36 pièces قهوة حليب وتاي. les services كاين les services كاين 320 370 390 420. كاين عندنا هذا ثاني couleur باهي هذا 390 في ال marbré هذا في noir. هذا تاع service الأميرة النائمة. 370. هذا هو service 320 24 pièces. 470. عندنا هذا 5 pièces 6 pièces هذا 250. carafe هذه ها هذه بهذه 85,000. عندنا الطاجين هذا 25 doré في ال noir. هادو les services اشكال وانواع، ها كاين كل واحد السومه تاعو 220 190 170. كاين في الطاجين هذا 150. ال service هذا ثاني ها les prises ثاني اشكال وانواعها، كاين تاع الطليان تاع l'Espagne تاع la Chine. Les couleurs كاين كلشي، les modèles. وعندنا هذا ثاني النحاسية، أواني النحاسية. عندنا porte-gâteau هذه 560. Bonbonnière 4 pièces هذه 250. كاينة في ال doré ب l'argenté. عندنا 3 pièces 730. 300 400 500. كاين 3 pièces هذه ثاني 560 2 pièces. عندنا ثاني كيما هذا الكوطا برتغال هذيك c'est l'imposé. كاين في الجزائر، كاين تاع la Chine cocotte. نقول ثاني تدخل صورنا حاجة يقول خصنا واحد كذا. عندنا برمايه ثاني inox، حاجة فوق بزاف هذه، الغطاء زجاجي. كاينه فيها 4 6 8 12 14. عندنا ثاني برما باكستاني هذه ثاني مليح. كاين الشيف، كاين ثاني ال rose هذه 4 pièces. طاول مقلة inox اكثر، هذه امور كاينين. Les crêpeurs شوفوا الان مع l'article ménage، l'article رقيق تاع ال ménage تاع الكوزينة للاستعمال اليومي. ها عندنا هذو، ها ها تشوفوا لهنا، ها هذو كلش ب10,000، la plupart ب10,000، يعني ما نقولوش كلش به من المهم 80 ولا 85% 10,000. كاين حتى ب7,000، يعني كاين l'article الرقيق هذاك ب7,000. حوايج تاع ال gâteau spatule. هاهي نظرة شاملة على l'article série louche. المهم اي حاجة بربي ان شاء الله تستعمليها راح تلقاها عندنا هنا. من على الدروات تاعك من الفناجل هذوك فوقهم en face ليك en face فوق خلاص. شاشة ثاني هذو هاهم les chopes، هذو ثاني كامل ب10,000 هذو les chopes. عندنا هذه عجبتني بزاف انا هذه، ما عرفت تاع الفرين هذه. ها من هذا شوف المخروج هذاك وراه مختلط. هذا واحد وحده يا اخي، لا ماشي واحد. كاين اللي وحده وراها تشوفوا بداه الكيف. هذا ثاني كامل هنا كل ب10,000 هذو تقريبا كل، يعني مش كلها. Accessoire cocotte. هنا مع ادوات المطبخ، غلاف طاولة 85، سكاي، نوع سكاي، 4 كراسي 6 كراسي، غلاف غسالة ما شاء الله، فيها كل المقاييس، 9 كيلو، 14، 15، 11. هنا ال tapis، ال tapis هذا روعه. عطينا الاسعار تاع ال tapis. les couleurs ها 35,000. كاين هذا ها، تقدر ديرو بصاب، ديرو tapis، ديرو تاع الولاد، قطعة واحدة 30,000 ها les couleurs. وهذا كبير، حجم كبير، 40,000. نفس هذا 3 pièces، 3 pièces 100 salle de bain. كاين هكذا، كاين موديل هذا، كاين هذا. كاين هذا ثاني 2 pièces. كاين هذا ها، عندنا هذا 35,000، هاي 35,000 ها لندن باري. هنا la gomme تاعو ما يلزمكش بداك تحطيه في الاخر، هذا ها la gomme تاعو مش ملي تطرطق عليك ها. سيليكون. هذا tapis caniche. ايه caniche هذا 30,000 ها، فيه les couleurs ثاني روعه الشيخ ها. caniche فيه. هذا فيه 3 mesures. هذا عندنا هذا tapis هذا ثاني روعه، هذا وصول ها. شوف les couleurs تاعو، les couleurs اللي فيه ال gris، ال rose، marron ها، بيج، فيه les couleurs même ثاني سيليكون من تحت لهنا هكذا ها، ما يفرقوش هذا. ال première حاجة مليحة. حاجة ما شاء الله، promotion 100,000، فيه 3 احجام. كاين هذا هكذا، كاين هذا tapis تاع ال hall ولا صالون، هذا روعه ثاني الصوت. promotion ثاني السومه تاعو. 170. يجي في ال hall، يجي في صالون، يجي تحبي تحبي هذا. كاين ال article هذا كل شيء ب10,000. هذا tricot solde ها. tricot solde 30، body تاع بنات. هذه كل شيء ب10,000. دوك الآن مع أدوات كهربائية. عندنا هذا 15 opérations، هذا شحال؟ وهذا l'hachoir، هذا l'inox، حاجة ما شاء الله. Porte-épices 180. وهذا l'hachoir Moulinex. هذا batteur 220 ترى المان هذاك برا. هذا ال service تاع غازوز وماء 190، حاجة ما شاء الله. هذا 130. هذه ال série شحال؟ شوف حاجة ما شاء الله، 120. هنا كيسان ما شاء الله، شحال هذو؟ ثاني هذو les plateaux 3 pièces 1 pièce، les plats four، بيتزا، صفايات. ساعة، ساعة كوزينة، ساعة صالون، ساعة. الطبسي ثاني صوروا الطبسي. Bon السلام عليكم، دايما مع السلعة والبضاعة الموجودة في المحل. هذه série تقريبا نيلون كل درنا لها 10,000 داخلة، يعني ضمن série تاع série 10. هاي ليك accessoires تاع la cuisine، les porte-manger. عايز تشوف واش تاع الولاد روعة، بلاطو حتى les jouets، يمكن jouets تاع الولاد ثاني ب10,000. سلعة هايلة ما شاء الله في المتناول، مرحبا بكم. هنا عندنا les jouets درنا لهم 25,000. هامليك تعاونات دراري. سلعة ما شاء الله. هبالنا بلي ديما الولاد لاصقين فيكم، درنا لكم كشغل حبينا نديرو collection هكذا حتى الولاد ثاني يكون عندهم نصيب. هنا ال shop 10,000 على بعضه، 10,000. 10,000.